كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جيت وجدت لكم واحد المرطب طبيعي بمواد طبيعيه كيف عودتكم. هذا المرطب هو اللي كنستعمل انا، مرطب ليلي. باش ما نطولش عليكم اصحاباتي غنبدا معكم الوصفه على بركه الله. كنحتاجو بنانه كيف شفتوا تكون طايبه، ماشي بنانه خضراء، تكون طايبه يعني حتى ولات هكا ويني من الوسط كتكون باقا مزيانه بحال هكا، يعني كتكون طايبه. كنحتاجو هنايا الكركاع كيف شفتوا. كناخذوا الكركاع وكنطحنوه كيولي لنا على هذا الشكل. هذا هو باش غادي نخدمو. معروف الكركاع او الجوز بالفوائد ديالو على البشره، ومن بين الفوائد ديالو انه كيرطب البشره هو والبنان. زياده على ذلك كيحيد لنا التجاعيد، يعني هو يعتبر مزيل طبيعي للتجاعيد وكيجبد البشره وكيرطب. غادي نبداو على بركه الله. كناخذوا البنانه كنهرسوها مزيان بالفورشات كيف كتشوفوا معايا. يعني كتكون طايبه كيف قلت لكم باش كيسهل علينا الهرس ديالها. هنا من بعد ما هرسناها مزيان كنضيفو الجوز او الكركاع. كندير واحد المعلقه، ندير جوج معالق صغار ديال الكركاع وكنخلطو الوصفه ديالنا حتى كيندمج لينا داك الكركاع مع البنان. كيف شفتوا وصفه هائله من المجربات ديالي، ما كنحطش شي حاجه ما مجرباهاش. وصفه زوينه وكنتمنى البنات تجربوها. هذه كتصلح لجميع انواع البشره لانها مرطبه، يعني كتعتبر مرطب عوض اننا نديرو مرطب كيماوي. كنديرو مرطب طبيعي كنقادوه من الكوزينه ديالنا وكنديروه وكيكون امن على البشره ديالنا، ماشي بحال المرطبات الكيماويه ما كنعرفوش اشنو فيهم. هذا زوين البنات للترطيب مع الوقت، يعني انا كنستعملو يوميا، يعني فيما كتسالي لي هذه يعني يقدر ديري حتى 3 ايام. فاش كتسالي لي كنعاود وحده اخرى مع المده كيبيض كيف قلت لكم، كيحيد التجاعيد. وهذا الماسك هذا كنديروه على البشره ديالنا ديال الوجه، يعني الوجه كامل، يعني من تحت العينين كذا. شوفوا البنات، هذه هي الوصفه ديال اليوم. هي مرطب رائع للبشره، يعني هي وصفه كترطب كتصفي كتحيد التجاعيد الهالات السوداء. يمكن لكم البنات على هاد الوصفه كاضافه يمكن لكم تضيفوا زيت اللوز الحلو، هو زيت زوين حتى هو كيحيد الهالات السوداء وكيرطب في نفس الوقت. بالنسبه للبشره الدهنيه كتكتفي بهاد الوصفه، يعني زيت اللوز الحلو هنايا اختياري، يعني ماشي ضروري في الوصفه. بالنسبه للبشره الدهنيه ما ديرش زيت اللوز، حيت اصلا هنايا عندي الكركاع فيه مواد دسمه، يعني عندنا هنا مواد دسمه، وهنايا الزيت الا زدنا الزيت على مواد دسمه اللي كاينين في الكركاع غتولي عندنا الوصفه فيها زيوت بزاف ومدسمه بزاف على البشره الدهنيه، يعني ما غاديش تليق.
وغادي نعالجو حاجه ونخسرو حاجه. يعني الوصفه ديال اليوم كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تجربوها. ما تنساوش تخليو ليا لي جيم ديالكم، وتخليو ليا تعليقاتكم او اي استفسار، وكنتمنى تدعموني وتشجعوني بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس. والى اللقاء في وصفة جديدة ان شاء الله.